أيها الشعب، فبحيث أنا هو رئيسكم الجديد. رئيس على روحك يا بابا، في الدار هي الرئيسة، فهمت؟ يا والله حويت، شكون فيكم الرئيس؟ أشكون الرئيس؟ حلو، اسمعني يا سي القشار، قلت لك زيد في الاسعار، فهمت الله، ما يهمنيش فيك، ما عليه حاطك انا وزير تجارة، فهمت الله، لا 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 ما تطيح في شيء كهو، بالك حاطك تبيع في الكلاصة في باب بحر، اللي عجبه عجبه واللي مش عاجبه ياكل فول وطعميه، وكانك على الماء عامل لهم الري قطرة قطرة، وزيد في النفط والمواد المدعمه، اي علق علق تو، تعرفنيش راني ماركة تجارية مسجله، وبعث لي الكاتبة نتاعك حاجتي بها، وقل لها وهي داخله تمسح صباطها من الطبع. يا بشوشه وين امينه؟ يا مينا شكون؟ امينه في من فهمت الله؟ ليه سنياجي؟ الجاية برطل للكيلو، امينه كارم يسميوها امينه فينهم. هيا برا برا ابعد من قدامي فهمت الله. oui يا نجنج، هاني كنت نركح في الحفلة في القصر. حفلة علاه؟ بالك عندي قصر الجام فهمت الله. كمل جيب لي اوركسترا السيمفوني والدلاجي وحسان الدوس يبدا يعيط طبعني وعروقه باش ترشق وكذا. لا يا ناجي، انا مستدعيه امير الطرب ب100,000 دولار هكا. أم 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 امير الطرب ب100,000 دولار فهمت الله. هاني باش نبعثك بحذا امير السهر. لا فهمت الله، امير داش. يا اخي تحب تعري لي راسي انت 100,000 دولار؟ علاه كي باش نسموه مش يداوينا من الكوليرا فهمت الله، ولا مش رجعنا نعيشوا في فيان ونشطحوا على 13 صوابعنا على محلى ليالي شبيليا، والا باش يطور علم الذرة ويبني جزيرة على البحر وكذا. تي لا يا ناجي، كي تسمع صابر الرباعي يغني تنسى العالم، تحس روحك كطير وتحلق في السماء، تحس روحك كي الخيال بين البلدان، كي التلفزة من غير antenne، كي الكرهبة من غير pare-chocs. سنياجي ملا فضايح، قول فلوس الدولة وين ماشية؟ لا عيب عيب عيب، مش معقول، هذايا يتسمى اهدار المال العام. تعرف يا امينه ما ثماش هذا امير الطرب فهمت الله. امان هكا يا ناجي تعمل فيا على مرة هكا، حبيت نفرح يا méchant يا مخيبك ما عادش تكلمني. باهي تحبش نجيب لك كاظم الساهر وصابر الرباعي وجورج وسوف وكذا ورامي عياش وتامر حسني وفهمت الله، ويغنيو لك اللي تحب، حتى كي يتعبوا نفخه و papier mouchoir يرجعوا امورهم ستة زيد فهمت الله. باهي باهي يعيشك يا احلى راجل في الدنيا، والله والله فرحتني راك. هيا هاني باش نكلم عمر disque dur فهمت الله. شكون هذا؟ متعهد الحفلات؟ لا لا عنده publinet في حي الاندثار. قل لي عندك شي CD vierge وكذا؟ اشكون الرئيس؟ تفضل يا صابر يا أحلى وأبهى وأحسن وأروع فنان، أنا محظوظة وعندي الزهر كيف قابلتك. مرحبا يا روحي، أنا نحب جمهوري. شنو برجك أنت؟ أنا برجي السوء. 10 باردين. نعم ما فهمتكش. السوء والدلو اسطل معناها حشيك. الدلو يا دلول عليك نموت يا أحلى من طعم التوت. أوه حشمتني، أنا دلولة. يا عسل يا كلك سحر، الله مكمل جمالك. ووه كيفاش فقت بيا diabétique؟ أجمل نساء الدنيا جوا عيوني انتي. اجا معايا يا ملكة الكون ايش. ووه في عيونك علاش دعميشة؟ يا عسل واجمل نساء الدنيا فهمت الله، ها باش نقول لك كيفاش فهمت الله. يا ريت يا امي تجيني، ده انا دايب شوقي وحنيني. امك فهمت الله. يا ابي يا ابي يا ابي سعفني بكلامك. يا ولدي لا ينفع فيها لا امك لا ابوك فهمت الله. غنيت لك ما فهمت شيء، شنو تحب نعمل لك؟ ايش مازال عندك فهمت الله؟ مازال عندي كان الشعر. شعر فهمت الله، انت شعرك وزارة. أيها الشعب، فبحيث أنا هو رئيسكم الجديد. رئيس على روحك يا بابا، في الدار هي الرئيسة، فهمت؟ يا والله حويت، شكون فيكم الرئيس؟ أشكون الرئيس؟